الله. ولك اخو المنيوك السكرجي الحلبي شموط بزاز، اختك لعند ايري وتعال استلم من راس زبي ولك ابن المنيوكي. يلا القيادي الدشك الحلبي طبعا المايك الشبح ابن الشهباء على البيك، وهاي الضربة لعيون 606 لعيون 911 بالاكمل يا بعد عمري. اليوم جاي اشحط الطفل المعاق اخوها المعاق اللي مسميه لي روح كس اخت السكرجي الحلبي، والله لا ادفلك ايري في رموش اختك يا اخو المنيوكي. عم تسوي لي حالك بيبر وشديد يا اخو المنيوكي، انت كليتك فرخ تفحيط، والله لانيك عرضك استلم واختك لا تنبأس من ايري، والله لاهدم ايري في راس اختك يا اخو المنيوكي. السكرجي الحلبي راح اطيح واخلي كس اختك تحت زلي يصيح، راح انيك اختك يا اخو المنيوكي وخلينيك عمك بسنيحة، راح انيك اختك بزب الشبح، راح انيك اختك وخلي ايري من بيضات اختك يا اخو المنيوكي ما ينطحش، خلي كس اختك ينتك من بعد الساعة 12، راح انيك اختك بالوادي، راح انيك اختك يا اخو المنيوكي وخلي كس اختك على البرادي، راح انيك اختك وانا عم بنادي يا اخو المنيوكي. انا اختك انه اذا الله بده يأذر لها في الفكة من ايري اختك ما وقع لها فكة، والله لا اسويك عبر من اعتبر يا اخو المنيوكي. اي ما تعتبر كسرة يا اخو المنيوكي، هي تجيب دخول، والله لا احرق عرض اختك وارش على بيضات طوز امك الفول، راح انيك اختك يا ابن مهبول، راح اخلي كس اختك على زبلي طول، راح اشبط بزاز امك يا ابن المنيوكي على طريق اسطنبول، راح اخلي كس اختك من ضربات زبلي يشيله بالعنبور، راح انيك اختك في زب عمورة، راح انيك اختك واطفش دوري في طيز اختك على مفرق الطامورة، راح اخلي كس اختك ينتج والف على دورة، راح انيك اختك اضرب بطيز امك البندورة، راح انيك اختك يا اخو الحيوان واخلي كس اختك على زب ميتك الى فورة، راح انيك اختك هي جيتها الدورة، راح اخلي كس اختك يا اخو المنيوكي من ضربات زبي ما يطلع لي دورة، خلي كس اختك على زبي يا اخو المعاقة يضل طالع صوت الزبورة. يا الله لك اخو المنيوكي ثبت، والله لا اشخها في عرض اختك يا اخو الكلبة. انا اختك انه قلت لك اذا بتعدى راح تنفك من ايري الشي ما بقي فكها لك اخو المنيوكي. يلا استلم.